قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا
تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا
بطشا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نقعد منها